السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ رشيد. ما تنسوش تابوناو معنا في لاشين ديالنا وتبارطاجيوها مع الأصدقاء ديالكم. اليوم غادي نشوفو لو كا د لافونس دي فون. في الحالة ديال لافونس دي فون كيدوز لونغوجيسترومون كونطابل عند الفورنيسور في دوز ايتاب. لو بروميير ايتاب سي لافونس دو فون، يعني بحال الا كيخلص داك لو فورنيسور لو كليون ديالو كيرد ليه فلوس ديال ديك لا ليتر دو شونج. C'est bon. La trésorerie, il y a une blague sur la banque. Qu'un crédit, les comptes trésorerie, ou qu'un débit, le compte client. C'est bon. Hit, ardlé, flux, dial la lettre de change. C'est bon. Bhal, le cas, dial l'annulation. C'est bon. La deuxième étape, c'est la création d'un nouveau effet. Le nouveau effet qui dit انطلاقا من l'ancien effet majoré des intérêts de retard et les frais de retard plus la TVA. C'est bon. يعني كنكريديتيو لو كونت كليون la valeur nominale ديال l'ancien effet. C'est bon. plus les intérêts et produits assimilés اللي كنحسبوهم على حسب داك لو روتار اللي غادي يكون. Le droit d'enregistrement et timbre et les frais postaux et l'état TVA facturé. C'est bon. كامل هادو le total ديالهم غادي يخرجوا لينا la valeur ديال le nouveau effet. وكنديبيتيو le compte client effet à recevoir. C'est bon. عند le client كندوزو في deux étapes وكذلك. L'avance première étape, l'avance de fonds. كنكريديتيو لو كونت فورنيسور حيت هو اللي عطاني هاد لافونس دو فون على لا طريط اللي ما تخلصاتش ليه. سي بون. نشرحها لكم بطريقه بسيطه. ندفعو لافونس دو فون امتى كتكون؟ يا اما في لونكيسمون ولا ليسكونت ولا الا توندوسات اون اوتر بيرسون. سي بون. باش هاد لو كليون باش ما يخسرش صورتو مع لا بنك كيعطيه كيرد ليه هاد الفورنيسور لا صوم ديال داك لي في. سي بون. راه كاينه لا كونفيونس بيناتهم. كيرد ليه ديك لا صوم ديال داك لي في كيرومبورسيها في لا بنك ديالو بور افواغ لا بروفيزيون ديال ديك لا ليتر دو شونج باش ما ترجعش ان بي لداك السيد الاخر. سي بون. كيرد ليه ديك لا صوم. سي بون. كيحطها فين؟ في لاكيس واش غادي يجي ليه لا تيير بيرسون لو دوميسيل ديالو ويتخلص من عنده ولا يدفعها في لا بنك. سي بون. ولا لو شيك يدفعها في لا بنك. سي بون. لا دوزيام ايتاب راه غادي يتخلص لو فورنيسور غادي يتخلص في ديك لا ليتر دو شونج ماجوري دي زانتيري علاش اتفقوا اصلا. سي بون. في لا دوزيام ايتاب لا كرياسيون دان نوفو ايفي majoré des intérêts de retard et des frais de retard plus la TVA. C'est bon. هاد les intérêts كنديبيتيو لو compte fournisseur. C'est bon. La valeur nominale ديال l'ancien effet et l'intérêt des emprunts على حسب لو retard اللي غادي يتعطى. C'est bon. زائد les droits d'enregistrement et timbre, frais postaux et ta TVA récupérable surcharge. كامل هادو كيديبيتاو وكنكريديتيو لو كونت فورنيسور اي في ابي ديال لا ليتر دو شونج. سي بون. لو كونت لا ليتر دو شونج بإن فالور بلا فالور نومينال نوفو ايفي فين كنحصلوا عليه انطلاقا من المجموع ديال كامل هاد لي دوني. سي بون. كامل هاد لي كونت هادو هما لي زيتاب ديال لافونس دو فون. ونتمنى يعجبكم الفيديو. ما تنساوش تابوناو معنا وتبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم. شكرا.